أهلين أستاذ. كيفك دانا؟ منيحة. شو عم تعملي؟ ولا شيء، عم راجع شوية حسابات وعم رد على كم إيميل. اليوم شو؟ اليوم 3. طيب بعد بكرة الخميس، أنت إجازة خميس جمعة سبت أحد اثنين 3. ليش؟ بدك تسافري معي. لوين؟ شهر عسل. بكرة الأربعاء نكتب كتابنا بالمحكمة، وبعد بكرة الخميس بنروح شهر العسل. شو قلتي دانا؟